شوف، غتشوف شي واحد يقاد لك تيك توك، ياك؟ واش الله غير بلاتي، غير واحد ولا 21 100 وكذا، ان شاء الله واحد غير يسكريني، الله يرحم لك الوالدين، غير screen مع هذا الراجل هذا، الله يرحم لك. والعالمية عباد الله، والعالمية وميات واحد كيشوف 100. وين واسمح لي، وراه هكا داير انا، وجا الله اسمح لي خويا، راه ما تقول لي انا زعما كنرجع ولا شي حاجه. وحق الله. صاحبي، دابا راه الناس كيتفرجوا فيك بعقلهم، هذيك الرمحه خليها، هو ثبت عقلك شويه. والله الا فرحان بالله، والله الا فرحان بالله. دابا شوف، غادي دير التيك توك. ولكن راك بقى في الفيسبوك واحد شوية لين تعرف يعرفوك الناس. دابا راه الناس غتبقى تطلع معاهم بحال هكا، غادي نشوف لك الجراري تم تطلع معاه بحال هكا. هي من بعد والديك. من بعد ملي انا دري نتواصل مع من بعد ملي تشهر غادي تمشي دير واحد ال compte في تيك توك. وغادي نتشهر، انا غادي نتشهر. غادي تولي معروف في المغرب وعالميا. انا راني الراس مبوس، والله يا ودي. صافي. الله ودي سهل عليك وبارك، خلي الكلام ديالك انت. وغنتسهر، والله الا نتسهر، والله الا قال لي غادي نتسهر. او بلاتي، او بلاتي، قول لي، سولك، لازم نسولك، بلاتي نسولك. وفرحان، والله الا فرحان، وحق الرب الا شي فرحه ما عمري شفت بحالها. قسمت لك بالله حياتي كاملة انايا هادي تخبط من هادي لهادي، الى اليوم شفت هاد الوجه ديالك وانا نفرح. بلاتي نقول لك، اشرح للناس. 27. اشرح للناس شنو هو العلاقة ديالك مع الراي ديال قطر. قطر، شنو نقول لك، والله انت راجل زين، ما نكذب عليك. الله يحفظك. قطر. شكرا. كنت كنبغي واحد القطريه، كنت نبغي واحد القطرية كانت تتكلم معايا في الواتساب. بان، رجع شوية الرول، رجع، مالك واضح، رجع شوية الرول، ما تخسر الكلام، ما تخسر الكلام، وقد عليك مزيان. لا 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 لا، داك شاف وجهي. ما صافي، oui، رجع شوية الرول، صافي، bon، oui، c'est bon، c'est bon، OK، تفضل. قلت لك واحد النهار تعرفت على واحد القطريه. ولما تتكلم باحترام، ما تسب الناس، تقول شي كلام خسر. والله مالك، والله ما نخسر هاد الوجه كاع، نخسر في وجه ولا الكلام. OK، c'est bon، c'est bon، c'est bon، يلا سير سير، تفضل تفضل. ندير نضادر ولا لا باش نبان شوية؟ لا لا، نضادر الليل، درك الليل واضح، خليك باين، خليك باين مزيان. واحد النهار كانوا كيصيدوا القطريين، كيصيدوا. نشرب راه والله بحيت. ما اشرب اشرب، خذ راحتك، خذ راحتك، خذ راحتك. والله لو جاه بحالك، والله يا احترمهم بالله، قسما بالله، بسم الله. عندك الفيديو مشتم، والله الا بصحتك. انت مازال في 2010 محافظ على المبادئ، محافظ بصحتك بصحتك، كمل كمل. قال لك الماء ديال الثلاجة يزوي. كمل. لقيت هذيك القطريه، لقيتها قالت لي نهار الاخر قلب لي على طويرات راه غادي نجي كنايا. جاتني هي معاها واحد المغربيه، جاتني قلبت لها طويرات، لقيتها تقريبا شي 20 كرزيت، ما عرف واش كتعرف كرزيت ولا لا. كرزيت جات عندها واحد الجويجه مرخص لهم داك الشيء تصيد، وكان مع هي راجلها واحد الشيباني، وهي كانت كتشوفني ديك الساعة عندي واحد القليفه ديال الغنم وكيجي فما، وكنقول لها لا ما تصيديش هاد الديور هادو، شافتني واحد الشخص بحال ما كنخاف. انت عالق. تضحك فيا، تضحك فيا، والله ما تضحك فيا. اسمح لي، التعاليق والله الا التعاليق اللي ضحكوني بالله. الناس راهي فرحانة بك. حق قول حق والله قصك تقرا التعاليق، الناس فرحانة بك. الله يرحم والديك. لا ذاك وين كنبغي نعاود واحد القصة. انت واحد التحفة نادرة، انت واحد التحفة نادرة. الله يرحم والديك، الله يرحم والديك. والله الا بصح كاع مارك هالعياره، انت واحد التحفة نادرة، ويعني واحد الانسان يعني باقي عايش نيه. الله يرحم والديك، الله يرحم والديك. يلا كمل القصة، كمل. ياك لي نعود نشوف بزاف ديال المتابعين عندي. الناس دابا دخلوا عندك، داك الناس راه دخلوا عندك صافي، ولكن كما قلت لك دير لهم المحتوى زين، وما تقول الكلام الخاسر، وما دير التفاهة، دير لهم شي محتوى زين. صافي يرحم والديك، يرحم والديك. والله يودي اني نسمع لك، الله يودي لا فرحتني. يلا كمل. اي 120 شوف دا قلت لك جاتني بالطونوبيل ديالها، طونوبيل زينة، واحدة نيسان عاقل عليها، دخنه كبيرة والتكبير، روايدها قداش كبار. وجات ووقفت قالت لي تعالى تعالى جنب الوادي. وانا هذاك النهار هذاك قالت لي كنت سارح واحد الغريمه في الجنب لا يحدا الواد، لا شفت جيت بحال البعير. مشيت قلت لها راه كاينين الطيور هنايا، انا زعما باش تدور معايا ما نسوق كاع، داير واحد النضاضر وداير كذا. يا هلا، قالت لي يا هلا يا حمزة كيف الحال؟ وين الطيور؟ انا نعرف شوية اللي هذاك النهار فين تعرفت عليهم وليت كنعرف الهضرة ديالهم. انت سبحان الله العظيم، انت سبحان الله بحال شي قطري اصلا، اللي شافك شوفتك ديال الخليج. لا ولا ضعايف، انا داير بحال هاد مزيان مزيان فوقيه، هي صافي مزيان. لا يتزيان حالتك، لا يتزيان حالتك ان شاء الله، لا بشوية بشوية ان شاء الله. يرحم والديك وبارك يكون دير الكلام اللي تقول لي وكاينين الناس اللي كيبغوني والله ما فراسي بالله. الله يرحم والديك. شوف وصافي، شوف راه يلا شوف، يلا قال لي عبد الفتاح الاخضر. عبد الفتاح الاخضر راه علق عندك، خاصك تدخل عنده الخاص، قال لك خاصك تمشي عنده لصبويه. والله اذا نمشي عنده حق الله، خاصك تمشي لعنده اللي قلت لي كاع انت لا نعدلو انا كاع. شوف غتمشي عنده مستحيل. شوف غتمشي عنده لصبويه، غتمشي عنده لصبويه، وغادي غادي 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 تمشي انت وهو وواحد اخر، وحتى هو واحد راه مشهور كيقول له اسمه هو ما عرفت سميت، علاش قالت رجع. واش انا مشهور؟ واش الله انا مشهور؟ هو طومزين، هو طومزين، غتمشي انت وياه وطومزين. اييه علي موسيقى اسمه اوكي. غتمشي انت وهو وراه من تما غدير واحد ال live مجموعين باش تطلع الصفحة ديالك. يرحم والدي، اللي قلت لي انا انا نسمع لك. ثاني غتمشي عند عمر اكرزام. نمشي عند عاد هاد في قريمي. لا هو يفني انت دابا راه خصك، شوية شوية تطور العلاقات ديالك ودي بلاصة. حد قليمي والله دي حد قليمي ما عمري شفتو. واخا معليش معليش، شوف حد قليمي غتمشي شارع باين وما خبطش الجراري، عرفتها؟ نشد تاكسي ونمشي لعندهم. الجراري معروف في قليمي، نقول له ما حطني عند مخبزه الجراري. صافي صافي. اول حاجة غادي دير، غادي تشد واحد هو غيتصور معاك وغيدير الصورة في الفيسبوك، تصور انت وياه وقول لهم دخلوا عند هذا القطري. صافي الله يرحم والديك. غدا ان شاء الله. ولكن هاد السمية اللي درت اصاحبي راه مي صالحه، القطري مي خدامه دابا. سمعك دابا انت قلت واحد لاباس عليه. لا راه كاتب قطري فقير، وما كاينش شي قطري فقير، قطر كامل لاباس عليهم. ها هو وي. ولكن شوف بيا ما كملت لك القصة مع هذيك. واخا ما علينا، شوف ما علينا، هذيك القصة ديالك دابا انت ما خليها كاع، خليها الى من بعد تحكيها الناس من بعد باش يبقاو الناس مشوقين. صافي صافي. ال live هنيت واحد. ال live الجاي دير ال live الجاي دير قصتي باش الناس يدخلوا عندك وتعاود لهم القصة. اقسم لك بالله هذا الشيء ما قال لي شي واحد بحال هذه المعلومات. ولد عمي ما بغيناك غير الخير. انت شوف واحد القضية والله انت الا نيتك زينة قسما بالله العلي العظيم. الله شوف غتمشي عند الجراري، مخبزات الجراري شارع بينه. سول على مخرجة الجراري حتى الطاكسي اللي عنده اوجد من معون خاوي. هو غتقول له شوف، غتقول له دي غيتصور معاك، غنوصيه انا غنوصيه، غنصيفط له واحد الرسالة خاصة. الله يرحمه. غنقول له غيجيك هذاك السيد اصلا هو داخل معنا في ال live، غيجيك غيتصور معاه وغيلوحها في فيسبوك، غيقول لهم دخلوا عند هذا السيد شجعوه. بلاتي نحوز التليفون، والله اللي وجعني ظهري مع قلت لي حوز وبقيت داير هكا ظهري. هو قاد صاحبي، قاد صاحبي، قاد بلاصتك، قاد صاحبي، انت دابا بحال شي عزوز. الله سمح لي. انت مضيك عيش راه يلاه بسم الله، راه خصك تابع عليك اكثر من اللايفات. الدهري وين وظهري وجعني والله الا وجعني ظهري والله. انت كاع كم قدك يا صاحبي وجعك ظهرك والله يهديك. وطويل، انا عرفت شحال فيه من مترو. مترو 92. غادي نشرب، غادي نشرب مازال ما لحقت 50 عام حق الله ولد عمي. درك كم عمرك؟ 20 30 عام. 30 عام والله لا تركه لا غار صبر، غار هو تكيس عليك تركه درنا وحنا مثلا غا انت غار تكيس مع راسك، اش غدير بالتركه؟ شوف غتمشي عند الجراري شارع بينو وقول ليه غادي نوصيه انا باش يلوح التصويره ديالك في فيسبوك. هو اللي التصويره ولا ندير معاه فيديو اللي قلت لي؟ هو غيقاد كلشي، هو غيتكلف لك. صافي يرحم والديك. واش غدا ما تخلي لا بعض؟ لا واش يرحم والديك. اي عليك يا بعد غدايا الوقت اللي بغيت تمشي عنده هو راه موجود. وحق الله الا وجه اش كتقول بلاتي بعدين بعد غدا كاين شي حد يقول غدا سير. لا واصل. ودرك اش كدير في العمل ديالك؟ خدام ولا الدار ولا اش كدير؟ والو تاب النيت. كيفاش؟ خدام في البني. اي ها تاب النيت. شوف قاعد هو فين كتخدم؟ القفه. فين كتخدم؟ خدم في تيدار. في البني. البني. بصحتك بصحتك الله يسلمك. شوف نطلع البريك نخلط السيمه ما عليناش كلشي زين. انا نوصيك عليه هو ما ترقد، تحرك، خدم على راسك اللي جبرت. وفي الليل دير الناس ال live. قبيل دخلت واحد ال page قبيل والله واحد ال page عطاني 100 درهم. وين واحد ال page ديال طلعت واحد الدار page ديال البريك وخلصنا 100 درهم حنا جوج. واحد الدرج ولا جوج؟ لا حنا جوج، page كبير. لا شحال من دروج؟ شحال طلعتهم من دروج؟ طلعنا جوج دروج. ديال في ديال لا تعرف واحد اللي لاباس عليه شوية عنده الدار الثانية. اي 100 درهم قليله. لا عطانا 100 درهم من الواحد. الله يحسن العون، البلاد هي هاد. واخا ما عليناش الله يسهل عليك. امين يا ربي الله يرحم والديك. الله يسهل عليك. جازيك بخير. الله. شوف. نعم. حتى الا جاب الله بغيت تخدم عند هذاك الا بغيت تخدم عند الجراري وخاصو الخدامة راه هو كيخدم الدراري. اي نخدم معاه، نخدم انا فاش المشكلة. ولكن المشكلة دابا انت ما عندك السكنة، عندك السكنة في قليم؟ لا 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 شي قليمي من لا عند العائلة ولا نمشي نقعد في المحطة فمي لا العشية ونجي صافي. صافي. هو بقى في الخدمة ديالك حتى تشوف ان شاء الله شي خدمة ان شاء الله. ان شاء الله يدي يا خويا ان شاء الله، الله يدي يسهل عليك ان شاء الله. ولا تخدم مع القطريين. القطريين هذوك ما غير الا جاو بعض المرات كنوريهم شي طويرات. قال لك واحد محمود بوحلبان قال لك كتشبه واحد اللاعب سميتو يونس محمود، لاعب عراقي. الله.